القصة تاعي يعني نعطيها لك بتفاصيل، واش شفيت وواش ما شفيتش. Voilà، donc 4 سنين، نعاودو نوليو 4 سنين. نشفى بلي كنت في المسيد تاع école Sœur Elisabeth في المراديه، وكانت عندي une nounou. انا مرضت، كي مرضت نشفى كاينه حاجة داروا لي تشكا، صبت روحي في فرنسا. كيف فطنت j'avais 7 ans، parce que 77، je suis née en 70، زايدة في 70. 70. À savoir si c'est vrai، ما على باليش. داوك بعد ما تخلت عليك الوالده؟ Non، مازال الوالدة كانت هي اللي مش ما كانتش معايا، كانت tout le temps كل مرة وين. وين. Voilà، vaguement je me rappelle des trucs. Bon، هي الله يرحمها، mais زيد صبت روحي فطنت في فرنسا، داروا لي تشيكا دي، je me rappelle très bien parce que j'ai رقدت في الطياره. كي رقدت في الطيارة صبت روحي في le centre d'Aubagne، centre médical. جات هذيك المربيه، bien sûr Marie-Jo. كي فطنت عندها قلت لها j'ai faim، راني جيعانه. قالت لي tu es qui toi؟ شكون نتيا؟ قلت moi c'est Sabrina. Donc j'ai vécu là-bas et après je suis rentrée ici, mais avec un autre nom. قعدتي من سنة، يعني كان في عمرك 77 مع حتى l'âge de 12 ans dans un centre médical d'Aubagne parce que je suis née avec une insuffisance respiratoire. Et tous les matins je faisais de l'aérosol et tout. وعلاش تم تغيير الاسم تاعك؟ تما كانوا يزقوا لي صابرينا. Même هنا، même en Algérie في Sœur Elisabeth، صابرينا. كي وليتي هنايا بعد؟ J'avais l'âge de 12 ans، oui. بعد عمر 12 سنة عند من رحتي؟ Alors c'est ma mère qui m'a récupérée. هي اللي هبطتك للجزائر. بعدها؟ بعدها هنايا بدات المعاناة تاعك معاها. Voilà، يعني نهار اللي دخلت هنا الجزائر، elle m'a récupérée، elle m'a cachée derrière elle parce que la demi-sœur تاعي، parce que je suis fille unique. Ma demi-sœur، elle a les yeux clairs، moi j'ai les yeux foncés. كي دخلت هنا الجزائر، غير دخلت لهنا قالت لي هذا ماشي باباك. الراجل اللي كانت مزوجة معاه. اللي كانت مزوجة معاه. Voilà. Et quand je suis rentrée، bah, malheureusement، c'est une femme، bon، الله يرحمها، elle me battait tout le temps. كانت تضربك؟ Oui. C'est une femme qui était violente. كانت حتى وين لحقت، حتى وين تحرقك، صح صبرينا؟ Oui. كنتي في عمر صغير، 12 سنة. C'était pas là-bas encore، مازال. Là-bas، elle m'a pas encore touchée، elle m'a brûlée. 12، bon، 12 ans، 13 ans. C'est entre 15 ans، bon، mais 12 ans، j'étais battue tout le temps. J'avais pas un visage normal. Tout le temps، je. وش هي الأسباب، علاش كانت تضربك؟ راجلها كان يقول لها نسيتي من واش درتي، alors pour pas que j'écoute، انايا ما نسمعش. C'était une femme violente. يعني même مع ولادها الاخرين؟ Elle l'a fait، elle l'a fait. Mais surtout moi، c'était moi. Parce que أنا l'histoire تاعهم quand j'ai découvert، bon. كاين كدمات في وجهك، يعني مازال لحد الآن cicatrices تاعهم في وجهك، صح؟ Oui. J'avais tout le visage brûlé، hein. Le visage كامل brûlé. Malgré que بقدرة الله يعني بقات une petite cicatrice. و il y a des séquelles encore. باش كانت تحرقك؟ Avec un tournevis، un tournevis، des tournevis. Mais avant ça، avant تحرقني، c'était tout le temps، j'étais battue. Tout le temps. C'était une vengeance. C'est elle qui avait fait l'erreur et c'est moi qui recevais. والاب ديالك في هذه الحكاية يعني ما وراتهولكش، ما قالتلكش؟ Non. قالت لي برك نهار اللي دخلت هنايا، قالت لي هذا ماشي باباك. ولكن كيفاش قدمتك لزوجها؟ اش قالت عليك؟ Il était au courant، كان على بالو، parce que خاطرش النهار انايا على بالو بلي انت نتيجة علاقة غير شرعية، قالت له هكذا؟ Mon beau-père، راجل يما. نعم. Oui. كان على بالو. Il a épousé. كانوا ساكنين في البولفار. قالت عليك انتيا؟ ربما كانت تنتقم من بابك الحقيقي فيك انتيا، يعني هذيك. لا، لانها كانت عنيفة مع حتى باقي الابناء، حتى كانت عنيفة معهم. حبيت نعرف انا كي جابتها، عشتي معاهم في البيت؟ عشت معاهم في البيت. واش قاتلوا عليك يعني؟ قاتلوا هذه بنتي، بنت اختي، واش قاتلوا عليك؟ انا كي كنت صغيرة على بالو. على بالو بلي بنتها. oui.